اما قلت له. قلت له. ها قال لك الميت. قلت له البارح الحاج، قلت له. ها انا هذه اللي كنا ملاخرين وانا منها. وصيه الحاج هاش قال لي قول لعمي الميلود، قول له باللي الحاج راه كاينه مخلوق. هاي والله الحاج هاش كاين، واش والله قلت له ما باي أمن الحاج. قلتها له بالتفاصيل. لا على ما تامنوش ولا يكذبوا. قال لي الحاج. وما امنيش وما قال برك امنيش. يزعق معاي. يحسن منك وقلت كيف. لا هو بالك من قلت له اللي هي ها. ها وما امنش، الخلع، قال لي لا ما كاش منها آه، كاع. انا قلت بالك ما يبغيش. منها. لا هو انا هذا قلت يحشم مني كل شيء وكاع، ما قلت له. الحاج قال لي يا ودي قول له. انا قلت له. قلت له نعنع، قول له غير انت. قال لي يا ودي فين ما فيهاش حشمه، قال لي هذه ما حاو. هاو. ها مشيت. هاو قال لك قلع الحشمه صاي الحاج. هاو يا ها هذيك هي، هو البنادم كي تكون حيه ليه. هذا هو بني الميلود، راه كبير الحاج والله. فات الحدود. قلت له الميلود، قلت أيوة. له هذه فرصتك. منها. قلت له شوف، قلت له ان الله مع الصابرين، شوف انت صبرت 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 وربي كما قال لك. لا هو تبقى كان غاش في روحه مش يصبر، اللي يصبر على صبر كيما ذول. واه ودي هو ثاني ها الحاج. ها اللي يصبر على مرض على حيا يصبر، ها واحد قاعد تولى فيه بر. لا قال لي مكتوب، هو قال لي مكاتيب. مكتوب. انا قلت له هذا صوالح مكاتيب. ها الواحد غدوة يقرش يلقى ربو عازب، ها ماشي جاي. شنو ما ها كما قال لك. معليش المهم كما يقولوا. هاي. سما في ذا في شحال باقي له؟ هو في الصيف يجوا ما نعرف. شهر ولا شهرين. ها العلم لله، انا ما نطيش. رانا في افريل يزيد ماي وجوان وجويليا. هذيك هي جوا جويليا اوت، هذوك بين هذوك 3 اشهر، المهم ما تفوتش اوت. غادي نتوحشوك الميلود، غادي نتوحشوك. هو بالك يدير غايطه. غادي نتوحشوك. يدير غايطه بالك. وانا بيزهال والبارح قلت له ان شاء الله، قلت له درت لك عرس كيما تاع الناس، والله ما نحقرها الحاج. لا كي تحقروا اذا داروا الميلود نحقروا. حاجه وحده انايا، قلت له غادي شوالا لك حاجه. الشيء اللي وغادي قال لي غادي تزير روحك. وغادي تزير روحك. ها هو هنا ومزير روحه تحرى غادي. لا. هو ماشي قاري الحاج. ماشي قاري هو ما. غادي من يسروني نشري ولا يقول فرنسيه لي ولا حاجه ولا كي ندير أنا. يخرج ولا حاجه. ها هو نعنوع انت قاري وقاري فرنسي. قاري فرنسي انايا ونعرف. قاري فرنسي أنا وقال. نروح هنا هو الحاج. انا قاري، انا نعرف. قال لك انا بنروح له، هو يقريك، هو يوري لك لا حروف اي. يعلمني. يعلمك كي تهدر روسي. خلصني نقريه. قال مثلا تبغي تشريها اش تقول، فاكهه اش يقولوا لها، هذه اش يقولوا لها، هذا هو. وقال لي انت ما تشري لا والو، غادي يدبر لسانهم. لا تشري كيما تشريش ذلك، هاو تخرج مع الدراري وتشري وكل شيء وتدور ها تروح للقهوه تقهوى دير صحابه. ها ايوا هاي نعنوع هو يدبر راسه. شوف منا، لا شوف منا للجويليه ولا الاوت. واه. تولي تهدر ب l'anglais. Garantie. كيما راه يقول لك. نتعلم شويه الحاج. نعلمها شويه فرنسي. لا نعنوع يريقلك من المغرب ساعه تجي عندها ثم تجمعوا. ها ايوا هاي هاي. لا زوج لصي كي تبغي الاخر تدخل عندهم واش تقول لهم، كي تبغي تشري كي تقول لهم، كي يبغيو يعطوك كي عندك شي. هذه هي حروف غير حروف هما. روح غادي روح لهنا هذه هذو صالح باينين هذو. سي. ها ne jouissez pas allez vas-y دغيا الميلود زعما باللي شوف. ها. ودي انا ما قدرت والو. لا أو غير بالسياسه هو انا. اروح غير بالسياسه غير بالسياسه غير بالسياسه. دوك انت تدخل. صح نعم. وهي تبغي تقول لك اودي بلع الباب موراك ولا بلع الطاقه، تقول لك ouvrez la fenêtre، ouvrez la porte، هي ouvrez la porte بلع الباب موراك. صحيح ايوا من بعد يفهمك غير بالسياسه. Ouvrez la fenêtre بلع الطاقه. نجيب الكراس كتبهم. نعلمك نعلمو الحاجه. هو لا ما بشويه. بالعربيه وكنت بالفرنسيه. ها ايوا. كل يوم ما تكسرش، كل يوم كلمه ثلاثه صي. Allez vas-y dormir، اروح تركض. صح. هاو. سي سي. Ne jouissez pas. صحيح غير هو انت دوك بيتعلموا في البحيره، لا المغرب في الدار علموا. ها ايوا قهويته ولا ما. امين سيد حتى الله يقوي الخير. امين. ويجعلها صدقه مقبوله. امين امين. امين امين ان شاء الله بربي امين. هيا عرفتوا ذوك الاخرين اي وروح نخرجوا برا. واه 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 نروح نورينا شنو نديرو. ها ايوا ريقلوا ريقلوا.